على حساب، اذا كانوا la famille ديالي هما اللي قلقوني نشدها لداخل parce que ما نقدرش ندير réaction هكا، واذا كان واحد من برا ولا نقعد شادها شادها حتى توصل وين point وين خلاص شغل فات الحدود، قادر توصل للضرب، الضرب المبرح. يعني تقدر توصل، يعني انت تتمالك نفسك لكن قادرة توصل للضرب. قادر توصل للضرب، oui، اذا فات la limite واذا فات الحدود، انه وصلت وين شغل touché لي عزه النفس ديالي، خلاص تما توصل point وين c'est bon. يعني انت في اغلب الحالات توصل للضرب ولا تحاول انك ماشي اغلب تضرب؟ الحالات، ماشي اغلب الحالات، parce que انا لحد الان شغل شاد بزاف، تما قليل وين تفوت la limite، قليل وين تفوت. يعني انت ردة فعلك انه مع الاول تكون هادي، تحاول انك ما تتقلقش بالك ولا ما تكونش عندك ردة فعل زايدة، لكن بعد ذلك اذا ايه هذه هي، ايه نقعد شاد شاد نشوف وكيف ثاني عاود فهمتها لك شحال من مره، اذا فات خلاص فات الحدود ووصلت لوين الضرب ولا هذيك تما، وهذيك وين قليل وين تصرى، ماشي دائما، parce que انا انت حاول انك ايه تتفاداها. ايه parce que انا دائما éviter ونقعد شاد éviter، شغل نرمي عليا وين توصل خلاص هذه هي. يعطيك الصحة.